كما كتشوفوا الاخوان دابا هذا فيديو reels قصير مصوبو مولاه من فابور، ما بين فيه لا بوجه ولا والو. حتى انا غنوريك كيفاش غتصاوبو تحقق منه ارباح. هادشي كامل فابور الاخوان، ما كتدفع والو، ما كتخلص والو، انت ما عارف اصلا والو، ما عندك حتى شي محتوى، كتصاوب فيديوهات reels وكتخلص منهم. غنخلي لكم رابط ديال واحد الموقع الاخوان كيعطيكم فيديوهات مجانا، كتخدم عليهم وكتحقق منهم ارباح. هاد الفيديوهات ملي تيليشارجيهم ضروري خصك تعدل عليهم في واحد التطبيق ديال المونتاج. علاش غتقول لي اصلا هما مجانيين وعلاش غنعدل عليهم؟ علاش؟ حيت ممكن انت تيليشارجي الفيديو ويجي واحد يتيليشارجي نفس الفيديو، ولكن الا انت عدلتي عليه بالطريقة ديالك وهو بالطريقة ديالك لا، كيولي ديك الساعة ملك ليك انت. المهم الاخوان كتلقاو الرابط كتدخلوا ليه على هذا الشكل. المهم الاخوان سمحوا لي حبست في هذه الفترة تقريبا، ما بقيتش كندير دعم الصفحات. اليوم ان شاء الله غنرجعوا لدعم الصفحات. السيد اللي ربح في دعم الصفحات راه غتلقاوه في صندوق الوصف، غتدخلوا عنده غتدعموه مزيان. علاش حبست الاخوان هاد دعم الصفحات؟ حيت كانوا عندي فيديوهات واجدين وفي شهر رمضان ما كنساليش داكشي. علاش الاخوان؟ كانوا عندي فيديوهات déjà لحتهم في اليوتيوب، داكشي علاش وليت لحتهم وما كنتش درت فيهم دعم الصفحات. الا بغيتي تشارك في هاد الدعم هذا شنو كدير؟ كتخلي تعليق ديالك في هذا الفيديو هذا وكتخلي like وكتبارطاجي في المجموعات ومع الاصدقاء وحد اوفر الجميع. دابا يلا نبداو الشرح. كتلقاو رابط ديال مكتوب حداه موقع تحميل الفيديوهات من هنا، كتلقاه هنايا. غنخلي لكم ثلاثة د المواقع، كتكليكي عليه هنا كيتحل لك الموقع على هذا الشكل. كتقلب على اي فيديو في اي محتوى بغيتي. عندك هنا بلاصة ال recherche الاخوان، كتكتب هنا اللي بغيتي كما كتشوف هنايا فين علمت لكم. كتكتب اي حاجة بغيتي وكتيليشارجي الفيديوهات بشكل مجاني. ملي كتيليشارجي الفيديوهات دابا خاصك غير سميتو. بالنسبة للمواقع الاخرين الاخوان ديال تحميل الفيديوهات راه كلهم بنفس الطريقة باش كيخدموا كلهم. دابا اشنو كيخصك؟ كيخصك التطبيق ديال المونتاج باش تمونطي هاد الفيديوهات هادو. وانا كنخدم بهذا التطبيق الاخوان اللي كتشوفوه هو هذا. انا نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. على سبيل المثال عندي بزاف ديال الفيديوهات هنا déjà تيليشارجيتهم وخدمت عليهم. غنختار على سبيل المثال هذا. ملي كتختار الفيديو ديالك كتجي كتكليكي على ديك العلامة بالخضر وتيبان لك الفيديو على هذا الشكل. دابا انا بغيت هذا الفيديو نديرو reels ماشي فيديو ديال شي حاجة اخرى. مزيان، كتجي الاخوان هنايا غير تبعوا معايا الشرح راه غادي نعطيكم داكشي كيف ما هو. كما شفتوا الاخوان هنا كتكليكي على هذا الحجم الصورة كما كتشوفوا هنايا، باش انا غنرد هذا الفيديو على شكل reels، باش ما يكونش مثلا دير ليه بحال ما هكا ولا ديرو بحال ما هكا، المهم باش ما يبقاش على هذا الشكل. المهم انت اصلا كتلقى الفيديوهات على شكل reels، كتلقاهم اصلا في الموقع ديال تحميل الفيديوهات. انا دابا باش هي ما يكونش عندك هذا المشكل، وملي تنشرو في ال reels يبان على شكل ديال ال reels. بغيتي تقربوا راه كتقربوا بحال ما هكا، الا بغيتي تقربوا بغيتي تبعدوا بحال ما هكا. المهم انا دابا تنشرح لكم الخصائص ديال الموقع، فهمتي؟ المهم خاصك تراعي الفيديو باش يبقى باين هو هذاك. المهم كنكليكي على هاد العلامة هادي. دابا الا خدمنا الفيديو بحال ما هكا تيبان ليا الفيديو على هاد الشكل الاخوان. هنا بالنسبة لهاد الفيديو راه تيتشافوا بزاف الاخوان بحال هاد الشيء في الفيسبوك، راه كيتشاف بزاف بزاف. اذا راه الا تبعتي هاد الطريقة وخدمتي عليها. شوفوا بالنسبة للاخوان اللي تيقول لي راه نشرت واحد 10 الفيديوهات ما جابوا لي والو، شوف بقى تنشر الفيديو، نشر نشر نشر، راه واحد النهار غيضرب لك واحد الفيديو المشاهدات وغيحقق لك الشروط. مزيان. دابا الاخوان هنايا تنحبس الفيديو شتو كيما هو. دابا اشنو غندير؟ دير شوف انت مثلا الصفحة ديالك ولا الحساب ديالك معروف بشي سميه ولا شي حاجة، كتبها فوق الفيديو مثلا، ولا عندك لهنا الملصقات بقى دير شي حاجة. المهم شوف الفيديو يبان بحال انت اللي مصايبو صافي، فهمتيني ياك؟ المهم الاخوان تنجي نكليكي على الملصقات هنايا. على سبيل المثال غندير هاد الشعلة هادي وغندير هاد record هادي هنايا حداها. مزيان، هاد ال record غنجيبها هنايا والشعله غنجيبها حداها هنا الفوق. المهم انا تنشرح لكم الاخوان، ولا كنتي غدير شي لوغو ولا شي حاجة راه من الاحسن، ولا السمية ديال الصفحة ديالك. المهم هادي خصك تجرهم حتى للنهاية ديال الفيديو على هاد الشكل، كتخلي يديك غير هنايا وكيمشي كتجر حتى النهاية ديال الفيديو على هاد الشكل. كتجي للخيار الاخر اللي ديال ال record تاع هو، كتجي تجرو نيشان. وبالنسبة لل reels الاخوان ما تستخدموش الموسيقى ديال البرنامج ولا دير ليه موسيقى، لا. ملي كتبغي تنشر الفيديو في الفيسبوك راه تما كيعطوك الخيار تختار اي موسيقى من الفيسبوك وما تطيح لا في مشكل لا والو. المهم انت الخدمة ديالك هي هنا، كتكليكي على هاد الشكل وصافي. كتشوف المهم الفيديو ديالك انت على كيفاش، واش داكشي هو هذاك صافي. ملي تيكون الفيديو عندك ناضي بحال ما هكا الاخوان كما كتشوفوا دابا الفيديو راه مزيان، كنحبس بحال ما هكا. ملي كتسالي في الفيديو ممكن دير ليه مؤثرات، دير ليه بزاف ديال الحوايج، وكنكليكي على هاد العلامة ديال الصح. بالنسبة لهاد العلامة المائية اللي كتشوفوا هنايا، بغيتي تحيدها راه كتحيدها هي باش ما تبقاش كتكليكي عليها غير بحال ما هكا. كدير هذا الخيار هذا اللي كتشوفوا الاخوان هنايا، ما تمشيش لل pro، تديري الازالة الحر هنا، كتكليكي عليه هنا، كتسنى واحد شوية باش تتم الازالة ديالها على حسب ال connexion عندك في التليفون ديالك. وما بغيتيش راه الا ما بغيتيش. المهم كما كتشوفوا الاخوان هنايا غيبان لي اعلان، نتسناو يفوت غير هذا الاعلان هذا، وكتكليكي على close لتحت. صافي الاخوان، دابا ملي كتفرج انت في هذا الاعلان هذا على هذا الشكل، دابا كنكليكي على حفظ. صافي، ملي الفيديو بحال ما بقاتش فيه علامة مائيه، كنجي الا بغيت نتيليشارجي الفيديو ديالي كنكليكي على حفظ على هذا الشكل الفوق كما كتشوفوا هنا. كنكليكي على هذا الحفظ الاخوان، ها هي هنايا، باش نحفظ الفيديو ديالي وننشرو في الفيسبوك. كنكليكي على هكا وكتختار الجودة اللي بغيتي، سواء full HD وما بغيتيش full HD كتكليكي عليها هنا، كاين HD، كاين full HD. المهم الدقة على سبيل المثال نخليها بحال ما هكا وكندير حفظ هنا الاخوان. صافي، كي الفيديو ديالي راه غيبدا يتحفظ دابا في الحاسوب، وديك الساعة مبقى خاصك غير تهز الفيديو ديالك وتنشرو فقط. بالنسبة الا كنتي ما مخدمش ال connexion في التليفون ديالك راه ما غيبانوش لك الاعلانات، حيت انا دابا تلقى الواي فاي الاخوان. داكشي علاش كما شتي هو دابا غيبدا تيليشارجا للتليفون، تامبورتا عندك في الهاتف ديالك، غتاخدو دابا وغادي تلوحو في الفيسبوك ومبروك عليك. خدم على هذه الطريقه، راه غادي ان شاء الله تحقق منها ارباح. وكل شيء المواقع اللي ذكرت لكم غتلقاوها في صندوق الوصف وفي اول تعليق. وبسلامه، ونتلاقاو في فيديو جديد.